او هم طلعت له هاي. اقولك الطير مالي وقع عليكم، جيبيه. الطير عنده ما اعطيك، هاي بعد انت وبابا. يلا ولي منه. هاي ايش بيها هاي؟ لسانك اطول من يمك. هسه ما نعرف احنا نحكي ويا الكبار ويا زعاطيط. ماشي، انا امر لكم، لازم اشوف ابوك واحكي وياه. هلا توجه بابا، شنو هاي الطيرة مال من؟ بابا هاي مال الصنفور، كل ساعة داق الباب وجاي عليها. ما انت هاي طيرة؟ اي. جيبيها بابا. اعرف شلون اتعامل وياها. طب وجاوب. السلام عليكم اخوي كرار. السلام. شلون حبيبي اخوي؟ حجور، شلونك؟ شنو منك من الشيطان كار لك طيره؟ والله تصير المطيرجة حاله حال البقية. لا. ودقدق على بيبان العالم. لا لا، حشاك حشاك، انت اخلاقك عالية وطيبة. لا لا لا. هاي ما تجوز حتى لك هذا راح الشارع. أشيل من هنا. ما ظل بعد هنا. ليش ليش يا اخوي ليش؟ بسيط. قول يا الله، قول يا الله. هذا سنفور. ايش بيه ساعة سنفور؟ وداق الباب، طيرة عليكم الطيرة عليكم.